حب جيهان الكبير لبنتها هو السبب بكل المشاكل اللي صارت بيناتنا. ما فيني ضل عم شوفها. يلا لشوف، يلا يلا امشي، اطلعي برات هالبيت. عمي بترجاك، عمي بترجاك خليني هون. ما بدي اشوف وشك بهذا البيت، فهمتي؟ جيتي؟ شو صاير؟